السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي وأخواني وأخواتي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله طيبين. رجعت لكم فيديو جديد على قناتكم كاريس. طبعا اليوم رجعنا وياكم ببرنامج جميل جدا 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 وروعة وفد شي. okay، البرنامج ايراني، البرنامج فكرته نفس فكرة كافيه انستغرام، البرنامج اللي تعرفوه كلكم، وبس احسن من برنامج كافيه انستغرام. okay، البرنامج طبعا كالعادة تحملوه من سوق بازار، لان ما اقدر اخلي لكم رابط المال، رابط البرنامج. راح اخلي لكم رابط هذا السوق تنزلوه. okay، شباب، شلون تنزلون البازار؟ شلون تنزلوا؟ okay، راح اقول لكم شلون تنزلوا. طبعا انت اول ما تضغط على الرابط، okay، خلي اعلمكم حتى لا حد يحير بعدين ويبقى بذمتي. يعني شلون ما نقول، واحد رحم الله امرئ عمل عملا خيرا ما شو اسمه فاتقنه. خلينا نكمل عمل الخير احسن. okay، طبعا نكتب بازار. يجوز هذا الفيديو راح يصير طويل، يعني الفيديو يطول احسن من غير شي طويل. okay، بس يعني لمصلحتكم اذا صار الفيديو طويل. okay شباب، طبعا اول ما تفتح الرابط راح يقول لك الحصول على السوق. يعني اذا ما طلع لك الترجمة، اضغط هنا فوق الكلمة المستطيل. okay، راح تضغط عليها من جديد، الحصول على السوق. يلا دبقت. هل تريد تنزيل؟ ايه تنزيل. انا هسه منزله، يعني ما بعد ماكو حاجة اكتب تنزيل. طيب، راح ينزل وياك برنامج بازار. ورا ما ينزل وياك برنامج بازار، طبعا تدوس على ال search، البحث، تكتب تاب فالو، تاب لو ما تاب. okay، راح تحمله منه تاب فالو، راح تدوسون تحميل. ورا ما تحملوه، هسه كملنا من برنامج بازار وقلنا لكم شلون تحملوه. نجي على برنامج اب كلونير. طبعا هذا البرنامج، برنامج تاب فالو، لازم نستنسخه الى نسختين. هنا الثغرة لين. okay، طبعا تجي هنا تكتب تاب، يطلع لك قبل تاب فالو. هنا تغير الاسم مالته وتنزل هنا على ثالث خيار، change icon color، يعني color، تغير اللون مالته وتستنسخه. ورا ما استنسخناه، هسه هاي كملناها. ورا ما استنسخناه، نجي على التاب فالو النسخة الأصلية. هنا شو تسوي شباب؟ ركزوا وياي خطوة خطوة. ورود بحساب انستغرام. okay، راح تكتب هنا حسابك الاصلي، حسابك الرئيسي، يعني الشخصي مالتك. okay، نسجل شباب. ورا ما كتبنا ال password ودسنا login، تفتح لك هاي الصفحة. هسه هاي عوفها، تجي هنا على النسخة الثانية، نسخة هسه انا مسميه زيادة دارسينات، حجي دارسين. okay، هنا شباب تسجلون حساب وهمي، حساب وهمي بس شنو؟ تأكدوه بالفيسبوك حتى يجمع لكم نقاط ايش قد ما يقدر. okay، هسه اني عندي هذا الحساب سويته وهمي. okay شباب، ورا ما كتبنا ال password، طبعا هنا راح تسجلون الحساب الوهمي. نسخة تخلي بيها حسابك الاصلي او الشخصي، ونسخة تخلي بيها حسابك الوهمي. ورا ما فتحنا النسخة الثانية واللي هو الحساب الوهمي، تجي هنا شباب، تجون هنا. okay، نضغط عليها، راح يقول لك اول وحدة like کن و سکه بگیر، يعني هذا زيادة نقاط اللايكات، وهنا follow کن و سکه بگیر، زيادة نقاط المتابعين او الفولوات. تضغطون على ثاني وحدة. طبعا شباب، فكرة البرنامج احلى من كافة انستغرام كلش كلش. okay، تضغطون على follow می‌کنم، هذا يعني تجميع يدوي. اليدوي تعب، طبعا في كل شيء اليدوي تعب. okay، follow، مثل ما تشوفون كل ما اضغط على follow يزيد نقطة واحدة هنا. Okay، هنا auto follow، هنا تجميع تلقائي. طبعا التلقائي يخبل ومريح كلش، يعني تعوف التلقائي وتطلع مثلا تروح تفتر بالبرامج كلها، شو تريد تسوي سوي يعني، وترجع للنسخة تشوفها بعدها دا يجمع نقاط. طبعا بس التلقائي شوية يعني يتأخر بالتجميع لأن انت اليدوي مالتك أسرع. Okay، ورا ما جمعنا نقاط، تقريبا هسه انا عندي 358، ما ادري يمكن 458 نقطة. Okay شباب، هسه وين نروح؟ تجون هنا tap follow اللي بصفه ثلاث خطوط، تدوسون على انتقال سكة. Okay، نوع سكة، نوع السكة شنو يعني؟ يعني نوع النقود اللي تريد تحولها او نوع النقاط. هسه احنا جمعنا نقاط سكة follower، نقاط مال المتابعين، ندوس عليها. ونام کاربری مقصد شي يقول؟ يعني ال username اللي تريد تحول عليه النقاط. احنا نريد نحول على حسابنا الاساسي او الرئيسي، تكتب user حسابك اللي تريد تحول عليه النقاط اللي مسجلة بالبرنامج الاول، يعني تكتب user حسابك بس. وهنا شي يقول لك؟ مقدار سكة، يعني ايش قد تريد تدز، يعني كم نقطة مجمع. هسه على مثال راح ادز 400. يضغطون على انتقال سكة. Okay شباب، موفقية انتقال یافت. هسه بقت عندنا 58 نقطة، وبهاي النسخة صار عندنا 400 نقطة. حلو، لحد الآن حلو. هسه وين نجي؟ نجي هنا. Okay، هسه شي يقول لك؟ يقول لك 25، 10 متابعين ب25 نقطة، 25 متابع ب50 نقطة، تقريبا نفس اسعار الكافيه انستغرام. هسه احنا شقد مجمعين؟ 400. Okay، ليش ما نروح نجيب ال50 نقطة الباقية حتى نشتري بيها 250 متابع؟ Okay، انتقال ايضا سكة follower، تكتب هنا ال user مالتك. Okay، تسعة، لا، 50، نريد 50 نقطة وانتقال. ليش بارسك انتقال؟ معود صدق كذب. يقول لك يمكن ورا ساعتين هم تعال. Okay، هسه احنا ما عندنا شي، ما يخالف. Okay شباب، راح نجي نختار ابو ال 100 follow، 190 نقطة ينطيك 100 follow. ورا ما تدوس عليه راح يقول لك ثبت، تضغطون على ثبت. باشا، هسه شو يقول؟ شو ما حول؟ ظرف 28 ساعة عند drive. صدق كذي، ايش يقول هذا؟ هو المتابعين؟ لا لا. يا طبعا كل ما اسوي فيديو لازم يصير عندي مشكلة. لا لا، بدأوا يجون، زين. شحنهم قليل، بس شو ما نقص من النقاط؟ شو السالفة؟ اوف اوف، ايش قد يضوج. ها زين، باعوا هنا فوق بقت عندنا 20 نقطة، يعني حول. Okay شباب، مثل ما تشوفون زودنا المتابعين، راح يجونا شوية شوية لان بسرعة يعني اني. Okay شباب، مثل ما تشوفون المتابعين بدأوا يجون الى ان يخلصون، وان شاء الله عجبتكم. وطبعا شباب، عندكم هذا البرنامج المتابعين مالته ما يروحون بسرعة، لأن عندك الإيرانيين اللي يستعملون هذا البرنامج ما يعرفون ثغرة انتقال سكة، يعني ما يعرفون شلون يحولون نقاط أكثريتهم. فمثل ما تشوفون المتابعين اللي يجون كلهم حقيقيين، يعني مثل ما تشوفون مخلين صور شخصية ومتابعين هواي عندهم. أما إذا جيت على البرامج التركية أو المواقع التركية، لا، المتابعين نصهم وهميين. ولهنا وصلنا لنهاية الشرح. إذا عجبك الفيديو اضغط like، وإذا ما عجبك اضغط dislike، وإذا حبيت اشترك بالقناة و شوف الفيديوهات القديمة، وإن شاء الله تعجبك وتستفاد منها. وكان وياكم أخوكم كاريس. Goodbye.